السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا. عودة إليكم من جديد في واحد فيديو جديد اللي غنتكلموا على السعال، لأن هاد الوقيته هادي يعني كلشي كيكون مريض بالسعال تقريبا، لأن الجو تغير دابا، ماشي بحال الجو الصيفي. دابا راه يعني قبلنا على فصل الشتاء إن شاء الله تعالى. فغادي نعطيكم في هذا الأمر هذا جوج الوصفات اللي التكلفة ديالهم يعني قليلة، ما كنحتاجوش منهم بزاف ديال الفلوس. الوغ هادو مزيانين يعني بالنسبه للدراوش، ولا بالنسبه للناس اللي عندهم يعني خدامين في اي الاحوال. بالنسبه للوصفه الاولى غنحتاجو 100 غرام ديال زريعه الكتان، 40 غرام ديال حب الرشاد، ثم 40 غرام ديال الزعتر، وغادي نطحنوهم طحن جيد. ثم كنخلطوهم في نصف كيلو عسل. اذا توفر العسل الحر فكنستعملوا منه الدغموس او لا عسل الشوك. ان لم يتوفر فنكتفي بعسل يعني مخلط او العلف كما هو معروف. ثم كناخذ بالنسبه هذه كتخدم الكبار والصغار، وكناخذوا منها تقريبا نصف ملعقه كبيره بالنسبه للكبار، نصف ملعقه كبيره في الصباح، ثم في الغداء وفي العشاء. وبالنسبة للناس اللي عندهم الضغط الدموي يعني مرتفع أحسن يتجنبوها. بالنسبة للصغار فكنعطيهم ملعقة صغيرة، هي صغيرة جدا يعني ديال السكر، كنعطيهم ملعقة في الصباح، في الغداء، في العشاء. وإن شاء الله يعني بعد 3-4 أيام إن شاء الله تشفى بإذن الله تعالى. والوصفة الثانية فيها أوراق البرتقال، أوراق شجرة البرتقال، نغسلهم جيدا، تقريبا 20 غرام ديال أوراق البرتقال، وكنقعوهم في الماء طايب، وكناخدو منهم كأس في الصباح وكأس في العشية. وهاد الوصفة ديال أوراق البرتقال فراه ما كتفوتش 3 أيام، يعني في الاستعمال ديالها كنستعملوها غير 3 أيام وكيجيب الله الشفاء بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.